السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في ma chaîne YouTube My Glam Tuber. اليوم غندويو على gel intime ولا Saforelle بالخصوص. Donc دائما كنقلبوا على واحد الغسول للمنطقة الحساسة اللي غيوالمنا وما يديرش لينا حساسية، اللي كنلتجئوا للمنتجات اللي كتكون طبيعية. اليوم غن partager معكم Saforelle، واحد gel intime اللي صالح للمنطقة الحساسة وصالح للجسم ككل. نقدروا نستخدموه كجيل استحمام اللي هو زوين وبخلاصه طبيعية من واحد النبت اللي اسمها باردان، وفيه حتى الخزامه، وهو بدون صابون. من احسن les gels intimes، ما كيديرش حساسية، استعمال يومي كيخلي البشرة رطبه نقية ورائحة فيه خفيفة زوينة ديال نبتة البغدان والخزامة. وهو خصيصا الناس اللي عندهم بشرة حساسة وبشرة اللي هي متهيجة، كيهدأ داك التهيج ديال البشرة. نقدروا نستخدموه حتى على الوجه. Donc طريقة الاستعمال ديالو، اللي عندها تهيج المنطقة الحساسة ولا عندها بشرة حساسة، donc تغسل كل نهار، دير قطيرات في ماء دافئ. اللي ما عندها حتى شي مشكل تستخدمه من 2 د المرات حتى 3 د المرات في الاسبوع. مناسب حتى النساء الحوامل. بالنسبة للكمية فيها 250 ملي كيف ما كتشوفوا. Donc هذا هو الكبير ديالو ديال Saforelle. في la pharmacie غتلقاو ال prix ديالو ب 94 درهم، وكاين حتى الصغير ديالو اللي فيه 100 ملي، donc غتلقاوه 70 درهم. وفي ال para خلاص راه كتلقاو الثمن ناقص على هاد الثمن اللي ذكرت. ونتمنى تكونوا استفدتوا في هاد la vidéo هادي. ما عليا نقول لكم تهلاو في راسكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.